صباح الخير، صباح السكر عليكم جميعا. كل اللي بتحلم بيه. عايزه اقول لكم حاجه، تعالوا كده نروح نقولها سوا. تعالوا معايا. هيحاولوا يقفوا ويحبطوا ويكسروا. ما جيتوش معايا ليه؟ مش قلت لكم تعالوا معايا؟ خلاص خليكم زي ما انتوا. وانا صغيره كانت احلامي كتير قوي، كان عندي احلام كتير قد الدنيا كلها، ودايما كانوا يقولوا لي مش هتقدري، مش هتقدري تحققي حلمك، مش هتقدري توصلي للي انت عايزاه. ياه انت فين واللي انت بتقوليه فين؟ ده بعيد قوي، ده انت ضعيفه قوي عن انك تعملي كل ده. كنتش بسمع لحد، كنت بسد وداني، كنتش بركز مع حد، كنت بركز على هدفي انا عاوزه ايه، وامشي خطى ثابته عشان اوصل للي انا عايزاه. ما كنتش بركز، وفعلا عملت كل اللي انا عايزاه، كل احلامي حققتها الحمد لله. كان في ضفدعه، الضفدعه كانت ماشيه في طريقها، ماشيه بثبات، وهي ماشيه لقت حفره، وقعت في الحفره. وبعدين لما وقعت في الحفره قعدت تحاول ان هي تخرج من الحفره. صحابها واقفين يبصوا عليها، انت بتعملي ايه؟ انت بتحاولي ايه؟ انت خلاص اتحكم عليكي بالاعدام، خلاص انت متي، انت وقعتي في الحفره ومش هتعرفي تطلعي تاني. وهي عماله تحاول وتبص لهم، انقذوني، طلعوني، وهم عمالين يقولوا مش هتقدري تطلعي، مش هتقدري تطلعي، خلاص انت اتحكم عليكي بالاعدام، مش هتقدري تطلعي. وهي عماله تحاول تطلع وتبص لهم وتحاول تطلع، تبص لهم وتحاول تطلع، وهم عمالين يشاوروا لها مش هتقدري تطلعي، مش هتقدري تطلعي. قعدت تحاول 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 لحد ما وصلت وطلعت فعلا من الحفرة. بعد ما طلعت من الحفرة هما بيكلموها، انت ازاي طلعتي من الحفرة؟ ده الحفرة كانت عميقة واحنا عمالين نقولك مش هتطلعي مش هتطلعي مش هتطلعي. ردت واحدة تانية جنبهم، ضفدعة تانية صغنططة كده صاحبتهم، قالت لها هي اصلا ما بتسمعش، الضفدعة اللي وقعت دي ما بتسمعش. الضفدعة شافت ان التهليل بتاعهم تشجيع، ان هم عمالين يقولوا مش هتقدري مش هتقدري مش هتقدري، كأنهم بيقولوا لها حاولي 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 وان شاء الله هتقدري. هي ما بتسمعش، بس هي حاطه في دماغها ان هي هتوصل، وفعلا وصلت عشان ما سمعتهمش، عشان ما ركزتش معاهم. انتوا كمان كده ما تسمعوش للمحبطين.